بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. مساء الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم راح نشارك معكم روتين خفيف ظريف، تحضيرات اخر دقيقة تاع رمضان. شوفوا انا ما درتش تحضيرات مسبقة البنات parce que كنت مسافرة، ما كنتش في داري. البارح وين جيت يسمى ما درت حتى تحضيرات. هذا وين راني نوجد في la chapelure، نوجد في الدوزان اللي نحتاجهم، والقضيان مازال ما قضيناش، غدوه ان شاء الله نروحو نقضو. اليوم ليلة الشك، يعني même الا كان غدوه رمضان معليش نقضو نهار رمضان عادي، يعني راهو كلش متوفر. هي من الاحسن الواحد يدير تحضيرات مسبقة، mais الله غالب اللي يكون فارغ وكلش يدير. المهم شوفوا البنات، انا طريقتي في la chapelure نيبس الخبز ومن بعد نقطعو هكذا مرصوات صغار ونحطوه في ال hachoir، نرحيه ونغربلوه. يعني انا ما ندقو، كاين اللي يحب يدقو، كاين اللي يحب يسكرفجو بالسكرفاج، كيما حبيتي، كل وحده وطريقتها. انا نرحيه مباشرة في ال hachoir هكذا ومن بعد نغربلو هكذا باش تجيني la chapelure كامل على حبه، يعني طريقه سهلة. ومن بعد هذيك la chapelure البنات انا ما نخليهاش هكذاك، نروح نحمصها باش تشد لي مده طويلة، parce que لو كان تخليها هكذا ترحيه وتخليه راح يغمل لك من بعد، يسمى لازم تحمصيه. تحبي تحمصي الخبز يعني كي يكون هكذا يابس تحمصيه قبل ومن بعد تطحنيه، تحبيه حتى تطحنيه. انا شخصيا حتى كي نطحنو باش ندخلو يتحمص. شوفوا نحطوه هكذا في سنيوه تاع الكوشة ونخليه حتى ياخذ لون ذهبي ومن بعد نخلطو كامل هكذا. يعني لك الاختيار، تحبي تحمصي الخبز يابس قبل ما ترحيه، تحبيه حتى ترحيه. انا شخصيا حتى كي نرحيه هكذا ونحمصو، كل وحده واش تحب. وهاي la chapelure تاعي البنات واجدة. كاين اللي يديروا لها les épices، انا ما ندير لها والو، نخليها هكذا ومن بعد كي نخدم بها ونحرجها. وهنا راح نعمر les épices في les boîtes هذوما. les boîtes كنت غسلتهم كامل، نقيتهم، خليتهم نشفوا، وراح نعمرهم. هادو les épices كانوا عندي مقبل في الكوزينة، مازال ما شريتش تاع شهر رمضان، هادو كنت شاريتهم عندي شحال، وتاع رمضان ان شاء الله غدوه نشري واش خصني، كيما القرفه والعكري وراس الحانوت عندي، نزيد نشري يعني les épices اللي ما عنديش. وهنا هذا النعناع اليابس راح نحيلو كامل هذو مطارق، نخلي غير هذاك الورق تاوعو. نحب نطيب لاتاي بزاف انا في رمضان، كل يوم نطيب في الليل هكذا. وبالنسبة للاتاي شريت لاتاي تاع الميزان، parce que هذاك تاع الباطا ولا ما يعجبنيش البنات، ولا جا غير مطارق لداخل، surtout هذاك تاع الباطا الخضراء هذاك تاع بكري. مالا شريت هذا تاع الميزان. وهنا شريت هذا الفريك، شريت رطل، وهذا المرمز، تشيشه تاع المرمز. انا نحب ننوع يعني في رمضان، ما نديرش غير الفريك وحده، des fois ندير فريك، des fois ندير مرمز، des fois ندير لسان الطير، vermicelle، كل مرة واش ندير. وهنا درت الحميصه تشمخ، انا نشمخ بالرطل البنات، رطل يشد لي سمانه، يسمى كل سمانه ندير رطل يتشمخ ونطيبو. كاين اللي تحب تشمخ بالكيلو، كل وحده وكيفاه. وهنا هذا الطاجين شريته تاع الطين، يعني الفيديو الجاي ان شاء الله نشارك معكم تدبيره كيفاش تستعملوه لاول مرة. كي يكون هكذا ماشي مفرني لازم تشمخوه، بصح كي يكون مفرني عادي تقدري طيبي فيه. الفيديو الجاي نشارك معكم تدبيره كيفاش تستعملوا الاواني الطينيه لاول مرة. وهنا هذا زيت الزيتون وجدته هنا في هذا القرعة هكذا، نحب ندير فيه شلاضه ولا يكون واجد قدامي. وهنا البنات حبيت نشارك معكم هدايا وصلتني من العمرة، جابتها لي لوستي اخت الزوج تاعي، راحت هي وراجلها العمرة، نتمنى لها عمره مقبولة وان شاء الله عقوبه الحجة. جابت لي تمر تاع العجوه، جابت لي ما زمزم، وهنا جابت لي هذا الحجاب، هذا جاي noir simple، عجبني بزاف، جاي خفيف وبارد، فيه هكذا هذا الجراره، تحبي تخرجي به، تحبي تصلي به، كيما تحبي، تحبي تروحي به للجامع في تراويح. عجبتني يعني حجاب عادي simple عجبني. وجابت لي معاه الخمار شباب، عجبني وجاني سوا سوا يعني sur mesure. جابت لي ايضا عباءه، هاي ليك هذه فان تاع خرجه تحبي تخرجي بها، باردة وقماش تاعها بزاف شباب تاع ساتان وخفيفة. voilà فيها هنا هادو قفالي، وفيها هذا الديكور تاع الفراشات، هذا ورده ولا فراشه كما راكم تشوفوا. جابتها لي في الباج، شابه بزاف وجاية عريضة، يعني كي تلبسيها تحسي روحك خفيفة بها. بالخمار هاوليك الخمار تاعها جاية شغل عريضة من تحت كامل، يعني عجبتني. وجابت لي ايضا هذا la robe، هذه جابتها لبنتي، وجابت لها ايضا البوندانا وزوج مسايس هذو، يعطيها الصحة عجبوني بزاف. وجابت لي هذا مخور، هذا شوفوا البنات هذا هو قماش وكشغل فيه العقاش تاعو، فيه الديكور، وانتي تديه للخياطه تخدمهولك. هاوليك هذا العقاش تاع الصدر، يعني يجي imprimé وانتي تديه للخياطه تفصلهولك برك. شوفوا هذه الرقبة تاعو، يعني فيه العقاش في الرقبة وفي اليدين، وانتي كي تديه الخياطة هي تخدمهولك. هاوليك وكاين بزاف les motifs، كاين هذا اللون، كاين بزاف الوان. عطاتني انا هذا، وطات لي المسك فان، هاوليك هذا تاع اميره العرب ويارا، ريحتهم بزاف شابه. وهذو ما تاع الزوج تاعي، جابت له زربيه وجابت له قميص. وهذه زربيه تاع صلاة simple خفيفة. وهذه الشاشيه هذه ما على باليش كيفاش يعيطوا لها، والمسك والسبحه. هذه هي البنات، وراني دايرة فيديو تاع مشتريات وهدايا العمرة، نخليه لكم في صندوق الوصف مع الاسعار. يعني كي راحت الام تاعي للعمرة دارت مشتريات، اللي تحب تشوفوه نخليه لها في صندوق الوصف. وهذا هو فيديو تاعنا تاع نهار اليوم، نتمنى يكون عجبكم. ان شاء الله في رمضان راح نشارك معكم روتين ولا وصفات اللي هي البنات. المهم ما نغيبش عليكم، وكونوا في المتابعة. اللي راهي تشوف في قناتي اول مرة تشترك في القناة باش يوصلوها فيديوهاتي. نتلاقاو في فيديوهات جديدة، والى اللقاء.